السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة سنة رابعة علاج طبيعي، بنتكلم معاكم برضو لازال على اللي هي البريثنج اكسرسايز. زي ما اتكلمنا في البداية على اللي هي بريثنج اكسرسايز للديافراجم، ثم اتكلمنا اللي هي جلوسوفرنجل بريثنج، ثم اتكلمنا اللاترال اكسبانشن والانسينيتيف سبيرومتري واللي هي chest stretching او stretching chest wall of spinal cord patient. الآن اللي بيكمل اللي هي الوظيفة هذه كلها كمان إنه ممكن يبقى عند البيشنت شوية accumulation of secretion in the chest. طبعا في تو تكنيكس احنا بنستخدمهم. التكنيك الأول هو البوشرال درينج. البوشرال درينج زي ما احنا عارفين بنستخدم طبعا البوزيشنز سبيسيفيك بوزيشنز عشان نعمل درينج لسبيسيفيك اللي هي لوب اوف ذا لانج، سواء كان اللي هي الابر لوب اللي هي اللور بيزال لوب، الانتيريور لوب، البوستيريور لوب and so on or the middle lobe. تمام. مع اللي هي البوشرال، مع البوزيشنز هذا اللي هي البوشرال درينج بنستخدم اللي هي البيركشن او احيانا كمان الكلابينج مع اللي هي الفايبريشن، فايبريشن تو ذا تشيست. تمام. على اساس اللي هو التشيست عباره عن اللي هو هالو اورجن، عضو مجوف، لازم اللي هي نعمل اللي هي فايبريشن له، لازم نعمل تخبيط اللي هي البيركشن والتابنج والكلام هذا كله. بالإضافة إلى أنه المريض أيضا أحيانا قد يجوز ما يقدرش يطلع السكريشن من التشيست، ففي هذه اللحظة لابد من أنه أيضا كمان أن نعلم البيشنت اللي هي الكف. احنا عارفين ايه الكف؟ هي عبارة عن forced expiration of the air from the lung. بيبتدي البيشنت يكح ومعاها ايه اللي هي الفلويد او اللي هي السكريشن. some patients cannot do proper اللي هي كف، يعني الفانكشنال ابيليتي بتاعته بتبقى اللي هي ويك. في some patient بيبقى عنده الريسبيراتوري كافينج كويسة، في اللي هي ضعيفة، في اللي هي absent خالص او disabled خالص. فلابد من teach the patient the technique accordingly اللي هي البيشنت والبيشنت ability نفسه. ففي عندنا التكنيك الاول اللي هو انه teach the patient to make اللي هي 2 or 3 times of breathing، وفي second and or اللي هي الثيرد breathing البيشنت يعمل coughing، فبالتالي هذه بيزيل اللي هي removing اللي هي secretion. فهنبتدي مع زميلنا شحتة، هيبتدي ياخد اللي هو أول نفس. أيوة طلعوا يا شحتة. تمام. النفس الثاني ممكن شحتة بعد ما أيوة ممكن لحظته هو بيعمل expiration إنه يعمل اللي هي إيه coughing. الثالثة يلا أيوة شحتة وانت بتطلع يعني after expiration تقوم اللي هي انت عامل coughing. اعمل كمان مرة. ايوه بالظبط. هذه اللي هي التكنيك الاول. التكنيك الثاني اللي هو عبارة عن انه البيشنت بيستخدم اللي هي الفور ارم بتاعته على الابدومين لايك ذس، ولما بيعمل اللي هي البريثنج اللي هي اكسرسايز بريث ان اند اوت. يلا بريث ان وانت بتطلع اعمل اللي هي ايه بريشر بالفور ارم على ايوه، بس حط ايديك فوق على بعض، لا خليهم ايوه بالشكل هذا. ايوه يلا ايوه شحتة ايوه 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 كمان بدك تكح لقيتها وتضغط ببطنها على بايديك على بطنها. نو مره ثانيه اعمل كمان. ايوه وانت بتطلع نفس، بعد ما تطلع نفس طلع نفس الاول، طلع نفس يا شحتة. ايوه طلع نفس في الاخر بتكح وبتضغط هنا اهوت. تمام. هذه التكنيك الثاني. التكنيك الثالث اللي هو بيبقى البيشنت في البرون بوزيشن. ايوه برون بوزيشن بروب ان البوز لايك ذس، بتبقى الايديه لجوه شويه عشان تضغط ايديه، واكستند اللي هي الهيد واللي هي الشولدر لايك ذس. وبعد هيك بياخذ نفس وهو في الوضعيه هذه. تمام. خد نفس ولما بيطلع expire the air بيعمل اللي هي compression like this lowering on his elbow like this وبيطلع النفس، بيعمل coughing. كمان مرة يا شحتة وبالشكل هذا، لا ايديك لجوه يا شحتة. ايوه بيعمل اللي هي inspiration
بياخد هواء في صدره، ولما بيطلع الهواء at the end بيعمل اللي هي كافينج وبيضغط بهذا الشكل like this. تمام. الطريقة الرابعة، التكنيك الرابع على ظهرك، ايوه بالظبط. وطبعا هذا بنسميه اللي هو هيميلوك اللي هي مانوفر، بحيث اللي هو الثيرابيست بيبقى واقف بهذا الشكل وحاطط البوث هاندز على اللي هي اللور اللي هي اوف ذا تشيست لايك ذس، وبنقول له اللي هو خد اللي هي بريثنج ان، ايوه، وهو بيعمل بريثنج اوت بنعمل اللي هي ريزيستنس، طلع نفسك، طلع ايوه يلا اوب بالشكل هذا، بضغط على بحيث اني بساعد اللي هي بريثنج اللي هي اكسبيريشن بتاعت البيشنت لايك ذس، وبس ذاتس ات. يمكن بس نسينا حاجة تانية، تعالوا نتذكرها شوية صغيرة، في اللي هي during اللي هي sitting with pressure ذا اللي هي الفور arm and the abdomen like this. لو كان في اللي هو قاعد بالشكل هذا برضو قلنا بيعمل بريشر، وممكن كمان اللي هي leaning forward like this. يلا خد نفس يا شحتة، خد نفس صدرك واضغط ايديك، ايوه. وممكن لحظتها ليننج اللي هي الترانك بتاعه على اللي هي النيز بهذا الشكل. هيك بنكون ان شاء الله خلصنا اللي هي الفور تكنيكس، فور اللي هي كافينج تكنيك، اللي هي اول واحده باي اللي هي بريث ان 2 اور 3، ثم اللي هي في الثانيه او الثالثه بيعمل اللي هي الكافينج الثانيه، واللي هو في during السيتنج بيستخدم الفور ارم، تمام، وبيعمل بريشر بالفور ارم، وممكن كمان ليننج ذا اللي هي البادي بتاعه during اللي هي الكافينج. التكنيك الثالث وهو في البرون بوزيشن، وبيبقى leaning on the elbow like this، ثم بيكستند الهيد واللي هي الشولدر، ثم لما بيعمل كافينج اللي هو leaning forward on his اللي هي فور arm لما بيعمل كافينج. الرابعة اللي هي هيميلوك اللي هي مانوفر، بيبقى في السباين بوزيشن البيشنت، وبيحط ثيرابيست البوث هاندز لايك ذس، بيعمل بريشر او بيعمل ريزيستنس على التشيست، بحيث انه during الاكسبيريشن بيساعد البيشنت اللي هي expire اللي هي او get out of secretion from the chest. شكرا لكم طلبة سنة رابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور محمد سلطان.